إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الناس، أخرج البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث النعمان بن بشير رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات الذي هو مخلوط بين الحلال والحرام، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه. ومن وقع في الشبهات في هذه الأمور المشتبهة التي ليست حلال واضح ولا حرام واضح، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، قال: كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه. كما أنك إذا أرسلت الأغنام حول زريبة وفيها مزرعة، الأغنام يوشك أن تدخل هذه المزرعة وتأكل ما فيها. قال: يوشك أن يقع في الحرام. ألا وإن لكل ملك حمى، وعادة الملوك أنهم يكون عندهم محمية يحمونها لهم، ترعى فيها أغنامهم، إبلهم، ماذا أشياء يضعون فيها محمية لهم. ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه. هذه حمى الله عز وجل لا تنتهكها. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح سائر الجسد، وإذا فسدت فسد سائر الجسد، ألا وهي القلب. شاهدنا من هذا الحديث هذه الفقرة الأخيرة: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح سائر الجسد، وإذا فسدت فسد سائر الجسد. هذا القلب صلاحه بتوحيد الله. لن يصلح هذا القلب إلا إذا كان موحدا لله. والتوحيد صرف العبادة لله عز وجل من دعاء ونذر واستغاثة وتوكل ورجاء وخوف واستعانة بالله عز وجل وذبح وغير ذلك. هذا القلب هو الأصل الثابت. إذا غرس فيه التوحيد فقد قال الله عز وجل: ألم ترى كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال. هذه الشجرة هي لا إله، الكلمة هي لا إله إلا الله كالشجرة. فإذا صلحت لا إله إلا الله في القلب فإن القلب هذا يصلح، فإنه ملك الأعضاء. فإذا صلح القلب سيأمر العينان ألا تنظر إلى الحرام. إذا صلح القلب سيأمر اليدان ألا تسرق. إذا صلح القلب سيأمر اللسان ألا يغتاب، ألا يكذب، ألا ينم. إذا صلح القلب سيأمر الرجلان ألا تذهب في معصية الله. فصلاح الإنسان
بصلاح قلبه، وهو ملك الأعضاء. ملك الأعضاء. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسادكم، ولكن ينظر إلى قلوبكم وإلى أعمالكم. هذا القلب أصلحه لن يصلح إلا إذا كان موحدا لله عز وجل. يقول الله عز وجل: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. هذا القلب السليم هو الموحد لله عز وجل، المعلق بالله عز وجل، الراجي لله، الخائف من الله عز وجل. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. هذا القلب يا رعاك الله، ماذا إذا كنت ممن ينتبه لقلبه وينظف قلبه مما يحصل له من الدخل وكان مربوطا بالله عز وجل، سيكون هذا القلب من أهل الخير والصلاح، من أهل السعادة، من أهل الرفعة في الدنيا والآخرة. في الدنيا والآخرة. هذا القلب يا رعاك الله من أعظم أسباب صلاحه هو التوحيد. أعظم سبب لصلاحه هو التوحيد. ألا وإن من الأمور التي يحتاجها الإنسان في صلاح قلبه وتعليق هذا القلب بالله عبادة واجبة، وجوب عيني على كل مسلم. بل هذه العبادة أوجب عليك من الصلاة، بل هي أصل الصلاة، أصل الزكاة، أصل الصيام. عبادة الدعاء، عبادة الدعاء. ثم اعلم يا رعاك الله أن الفقر صفة ذاتية لنا. نحن فقراء حتى وإن كنت ملك وعندك الدولة والجيوش والوزراء، فأنت محتاج إلى جيوش يحمون ملكك، أنت محتاج إلى وزراء يديرون مملكتك، أنت محتاج إلى الحمام لقضاء الحاجة، أنت محتاج إلى أن تتنظف وتحلق إبطك وتنظف نفسك من المخاط وغير ذلك. فالفقر صفة ذاتية لنا، والغنى صفة ذاتية لله عز وجل. هذه صفة الفقر لن تسدها، ولن يذهب عنك هذا الفقر إلا إذا كنت من عباد الله الصالحين الداعين لله عز وجل. يدعو الله عز وجل تسد فقرك وحاجتك بالدعاء لله عز وجل. فالدعاء عبادة واجبة، ولهذا ندعو الله عز وجل كل يوم 17 مرة وجوبا في قول الله عز وجل: إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إياك نعبد يا رب ونخصك بالعبادة ونستعين بك على أمورنا جميعها الدينية والدنيوية، واهدنا إلى الصراط المستقيم وهو الإسلام. فالإسلام هو التوحيد، هو بر الوالدين، هو الإحسان إلى الجار، هو الخير كله في الإسلام. اهدني إلى الإسلام وفقني لأعمال الإسلام صراط الذين أنعمت عليهم من الأنبياء والصديقين والشهداء والصالحين غير المغضوب عليهم، لا تجعلني من المغضوب عليهم اليهود ولا الضالين النصارى. يا رعاك الله الدعاء كنا لكم عبادة واجبة، ومن لا يدعو ربه ولا يلجأ إلى الله عز وجل هذا إيمانه ضعيف وقد يخرج من دائرة الإيمان. يقول الله عز وجل في الحديث القدسي الذي أخرجه الإمام الترمذي من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال: يقول الله عز وجل: يا ابن آدم دعاء لي ولك يا رعاك الله. يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا رعاك الله يا من أنعم الله عليك بالإسلام، أنت فقير إلى الله عز وجل، ولن تسد هذا الفقر إلا إذا دعوت ربك مهما ابتعدت عن ربك
بالسلام. وأعجز الناس من عجز عن الدعاء. يا من أنعم الله عليك بالإسلام، يا من أنعم الله عليك بهذا الدين، معك دعاء تلجأ به إلى الله عز وجل. يقول الله عز وجل في كتابه الكريم: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. هذا الدعاء ماذا؟ إذا دعوت الله ولجوت إليه فأنت من الراشدين. ربنا عز وجل قريب منا، وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. يا من تتاجر في تجارتك، ليس حرام عليك أن تتاجر، ولكن إن نقص عليك شيء، إن أصابك ضر، فيا رب أنا فقير، أنا محتاج إليك. أصابك مرض، أصابك قلة، يا رب فرج همي، يا رب ارزقني، يا رب ادفع عني كل سوء. ألم تر إلى قول الله عز وجل في إبراهيم: وإذا مرضت فهو يشفين. فالله عز وجل هو الشافي. فالجأ إلى الله واستغث بالله وادعو الله عز وجل، فإنك في عبادة عظيمة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: الدعاء هو العبادة، الدعاء هو العبادة. ثم تلا قول الله عز وجل: ماذا؟ وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي لسيدخلون جهنم داخلين. فالدعاء هو العبادة. ديننا الإسلامي كله دعاء، إما دعاء مسألة وإما دعاء عبادة، كالصلاة كالصوم كالحج، هذا دعاء عبادة. ودعاء المسألة سؤال الله عز وجل. نحن فقراء، متى علقت قلوبنا بالله عز وجل، فنحن أعزاء في رفعة. فمن لجأ إلى الله عز وجل وهو القوي، الله من لجأ إلى الله وطلب منه غنى، ومن أسماء الله الغني أغناه الله. من لجأ إلى الله عز وجل ودعاه وتوكل عليه، فالله عز وجل يحب المتوكلين. فتوكل على الله وادعو الله عز وجل واسأل ربك حاجاتك. قال الله عز وجل: ماذا يأمرنا أن ندعو؟ وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. يخلف الله وعده؟ كلا، إنما هو سوء ظن بنا وضعف إيمان فينا والمعاصي قد تحول بيننا وبين استجابة الدعاء. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. تريد الغنى؟ طريقها أن تسأل ربك عز وجل. أما أنك أن تسأل مخلوق، ماذا شكوت حاجتك إلى مخلوق فقير محتاج لله عز وجل مثلك؟ ألم تسمع إلى قول الله عز وجل في يعقوب: إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. اشكو حاجتك، اشكو فقرك، مرضك، كل ذات اليد، ماذا؟ إلى ربك عز وجل، وهو أرحم الراحمين. سمى نفسه الرحمن الرحيم. واعلم أن الله عز وجل أرحم بك من نفسك بنفسك، ومن أبيك وأمك بك. جاء عن أحد السلف أنه كان في سكرات الموت وعند رأسه أمه تبكي عليه، فقال لها: يا أمي، أرأيت إن كنت أنت التي ستحاسبين يوم القيامة، ماذا ستصنعين؟ قالت: يا بني، وهو في سكرات الموت، جاءه الموت، قالت: يا بني سأرحمك، أنت ابني. قال الله عز وجل: أرحم بي منك. فالله عز وجل أرحم بنا من آبائنا وأمهاتنا. إنما هو الابتعاد، إنما هو التقصير في طاعة الله عز وجل، ثم ندعو ولا يستجاب لنا. بادر، استغفر، اذكر ربك عز وجل، أطع الله عز وجل، وأبشر بخير الدنيا والآخرة. أخرج أهل السنن من حديث أبي سعيد
سعيد الخدري رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم يدعو بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم إلا أعطاه الله بها إحدى ثلاث: إما أن تعجل له دعوته ويستجاب له، وإما أن يصرف عنه من الشر مثلها، يصرف الله عنك من الشر على قدر دعوتك، وإما أن يدخرها الله لك إلى يوم القيامة. ويا له من ادخار ليوم مقداره 50,000 سنة، يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه، فهذا يدخرها الله لك لهذا اليوم العظيم. قالوا: يا رسول الله إذا نكثر؟ قال: الله أكثر من الدعاء، ولا تستعجل الإجابة، ولا تيأس من رحمة الله عز وجل، فإن طريق العزة، طريق الرفعة، ماذا طريق السعادة؟ توحيد الله، الرجوع إلى الله، عبادة الله، الاستغفار، التوبة، الصلاة، بر الوالدين، الإحسان إلى الجار. فإذا أديت طاعة الله عز وجل فأنت في سعادة، أنت في رفعة. أقول قولي هذا والحمد لله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا ابن آدم إنك ما دعوتني، هكذا يقول الله عز وجل لي ولك: يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء وصلت إلى السماء ثم استغفرتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم لو أتيتني بتراب الأرض خطايا ولقيتني لا تشرك بي شيئا، أن قلبك معلق بالله، محقق للا إله إلا الله، توحيد الله ومعناها لا معبود بحق إلا الله، أنت مع الله عز وجل محقق ماذا عندك توحيد، ولكن قد حصل شيء من الذنوب. قال: لو أتيتني بتراب الأرض خطايا، معك التوحيد. قال: ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. يا رعاك الله، انتبه لنفسك واعلم أنك فقير، وأن هذا الفقر لن ينفك عنك، فأكثر من الدعاء واستغث بالله عز وجل. أخرج الإمام مسلم في صحيحه من حديث أبي ذر رضي الله عنه يقول الله عز وجل: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. انظر يا رعاك الله، ربنا عز وجل يطلب منا أن ندعوه، أن نطلب منه الكسوة، أن نطلب منه الطعام، ونحن نلجأ إلى فلان: ساعدوني، أنقذوني، أنا فقير، أنا حظي من كذا وكذا، وتنسى ربك عز وجل وهو يقول: ادعوني أستجب لكم، ادعوني استجب لكم. قال: واستكسوني أكسكم. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. كلنا خطاؤون، كل ابن آدم خطاء، وخير الخطائين التوابون. أقبل على الله وتب على الله. فالفرق بين الصالح والطالح أن الصالح إن وقع في معصية وليس معصوم بادر إلى التوبة والاستغفار والإقلاع عنها، والطالح إن وقع في معصية لج فيها واستمر ونسي التوبة والاستغفار. فلهذا يقول الله عز وجل: يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. يا عبادي لو أن أولكم إنكم لن تبلغوا ضري
رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما يدخل المخيط في البحر. خذ عبرة وادخلها في هذا المحيط العربي ووراءه المحيط الهندي. هل سينقص البحر؟ هل سينقص؟ بل لو غرفت منه مئات اللترات ما سينقص. فما بالك بإبرة التي يلصق فيها شيء وهي منساة ما سينقص منها شيء. فلو دعونا الله وسألنا حاجتنا جميعها ما نقص ذلك مما عند الله عز وجل. فالله عز وجل سمى نفسه أن قال عن نفسه وهو على كل شيء قدير. كل شيء قدير. فالله قادر على أن يخلق من السماوات والأرض إلى ما لا نهاية. قادر ربنا عز وجل أن يخلق من الجنان إلى ما لا نهاية. قادر ربنا عز وجل أن يخلق من النيران هذه النيران التي سيعذب الله فيها من كفر هذه النار إلى ما لا نهاية. قادر على أن يخلق مثلي ومثلك إلى ما لا نهاية. ثم كلنا أمام الله كنفس واحدة. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة. كلنا أمام الله عز وجل كنفس واحدة فلا يعجزه شيء وهو الغني الكامل. ثم يقول الله عز وجل يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها عليكم ستحصى. أعمالنا كلها محصية. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها عليكم فمن وجد خيرا فليحمد الله. هذا الخير صلاة صيام بر الوالدين إحسان إلى الجيران توحيد لله اتباع سنة رسول الله. يا عبادي إنما هي أعمالكم من أحصيها عليكم فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه قبل اللوم. وسنحشر أنا وأنتم بين يدي الله والله سنرى هذا اليوم أنا وأنتم مقداره 50,000 سنة. 50,000 سنة وسنتذاكر هذا اليوم بين يدي الله عز وجل. وما معي وما معك إلا مثل هذه الصلوات والطاعات وبر الوالدين ومن هذه العبادة التي نسد بها فقرنا الدعاء لله عز وجل. فادع ربك ليلا ونهارا في كل حاجاتك كبيرها وصغيرها. ادعو الله عز وجل وأبشر بخير الدنيا والآخرة. اللهم وفقنا إلى ما تحب وترضى. اللهم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.